السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أعزائي ومتابعين قناتي على اليوتيوب نشأت محسن. وياكم اليوم الدرس جديد، وهو درس انه كيف تغير الجوجل، المتصفح الجوجل عندك، تخليه اي اسم اللي انت تريده وتبيه. نبدي مثل ما انتم شايفين، الحين نفتح الجوجل، مثل ما طالع امامكم نشأت محسن، هذا الاسم اللي خليته طبعا شيء اكيد. نبدأ العملية ونبدأ الدرس، بسم الله. نغلق المتصفح، نفتح جوجل كروم او كروم، نكتب بال website فوق جو، نكتب فوق بال website، عفوا، googlogo.com. اسم شوي يكون صعب، جوجل لوجو. ايه، enter. يطلع عندنا الجوجل لوجو. نقدر نكتب الان الاسم اللي انت تبيه. مثلا انا ابي اي اسم اللي انت تبيه، مثلا play game، عفوا، اي اسم تخاف ان نكتب play game وبعض الشباب انه يعني يعتبرون ان هذا ال search او البحث. لا، نبدا بكاسماء رموز شغلات. نشأت lover، correct my search page now. مثل ما انتم شايفين نشأت lover. وهين مثل ما غيرت الجوجل عندك، انت ترجع تكتب هنا اي شيء اللي تبيه بال search بجوجل راح يطلع لك اياه، او عفوا نشأت lover يطلع لكم اياه. نرجع نكتب مثلا العاب online، enter. انتظر المتصفح ما يفتح. المتصفح هو نشأت lover او اي اسم انت تختاره، احمد، يوسف، توني، علي، اي شيء تبيه. ايه، هنا طلعتنا العاب اونلاين، بلدية، العاب تحميل، العاب افضل، مثل ما انتم شايفين. وهذا كله وين؟ باسمك انت يكون. شكرا للمتابعة، ولا تنسوا ال like و subscribe والمشاركة بتقييماتكم على اليوتيوب. شكرا جزيلا، كان معكم نشأت.